بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بيكم حبايبي في قناتكم اطبخ ودبر ووفر مع بناتي. النهارده يا جماعه انا طالعه السطح طبعا، وزي ما احنا اتعودنا مع بعض على طول باستمرار. مهما كنس السطح مهما امسحه. طبعا الميه الشتاء مبهدله خالص. زي ما انتم شايفين احنا منضفينه والله على الاخر. بس ما مش بايدي بقى الشتاء طبعا كل ما بيجي، وما اعرفش ليه فعلا السطح دايما مستواه يعني مش مظبط في اماكن طبعا بيكون فيها الميه. فهي طبعا بادئه من اول هنا كده باذن الرحمن اهو. من اول ما احنا على الباب كده هدي المساحه يا محمود. من اول ما انا على الباب كده باذن الله اهو في ميه يا جماعه، فاحنا على طول بتلقائي اول ما بنطلع على طول بقفل للطيور. بقفل عليهم ماشي. خد يا بابا من هنا كده. بقفل على الطيور في الاوضه على مكنس السطح ده علشان طبعا رجليهم وتعبهم على مكنس السطح، واحط لهم الاكل باذن الرحمن واطلعهم ياكلوا براحتهم بقى. بس بقول لكم يعني بجد انا بعاني كتير قوي قوي قوي، وقلت توبه فعلا زي ما بقول لكم كل مره. توبه ان انا لسه اربي الطيور دي الا لما اكون امنت نفسي من السطح وعملت حسابي فعلا. يعني ان شاء رب العالمين يا رب كده بدون مقاطعه على السنه الجايه لو انا عشت باذن الله هتصرف باذن الله واعمل كل السطح باذن الله يا جماعه. اي عرش بس المهم ان ما ينزلش ميه خالص. ابقى في الامان، ابقى كمان منها ان انا بحافظ قبل ما احافظ كمان على الطيور بتاعتي هحافظ على السطح نفسه، لان انا بقيت قلقانه بصراحه خالص. كل العمايل ديت انا حاسه بها طبعا وعارفه ان ده اكيد ضرر على السطح. فربنا ما يجيب لنا حاجه وحشه ابدا يا رب. احنا كده دلوقتي هنكنس السطح باذن الله وهنزله في الماسوره اللي هي المزراب بتاعه ده، او الماسوره اللي هناك في عند الحيطه دي. تنزل طبعا في البلاعه تحت على ما اكنسه واحطه للطيور، ونشوف وضعنا ايه باذن الله بعد ما نكنس السطح وننضفه بقى. كده يا حبايبي خلاص احنا حطينا طبعا الاكل للطيور في الطشت الكبير خالص ده. حطيت لهم اهو زي ما انتم شايفين. هنبدا نفتح الباب باذن الرحمن. انا بعد ما كنست السطح خلاص هنبدا نفتح الباب بقى علشان الطيور تخرج باذن الرحمن تاكل. واحنا يا جماعه خلي بالكم احنا العصر اهو، بس الدنيا ما شاء الله فيها خير يعني. في شتاء جامد بصراحه اهوت جاي. السما ما شاء الله شكلها بقى ربنا يتولانا برحمته كده يا رب، والشتاء ده يروح بعيد عننا دلوقتي، لان اكننا سبحان الله اكننا داخلين على بعد المغرب. فانا هفتح بقى على الطيور باذن الله تخرج اهي تاكل اهو. اهو في الاوضه بتاعتهم اهي اهو كده بخرجهم اهو اهو اهو. هي الاوضه طبعا خلي بالكم الاوضه ناشفه يا جماعه، الاوضه ناشفه عليهم، فالحمد لله رب العالمين. ماشي عدي يا حدا كده. الاوضه ما شاء الله ناشفه خالص اهي، فعلشان كده باذن الرحمن هم بيباتوا هنا بقى وهم مرتاحين. بس بفتح لهم علشان ما تهس الاوضه وخليها تتبهدل في الاكل بتاعهم وكلام من ده. بسيب بخليهم ياكلوا بره. بره طبعا اوسع، وبعد كده بيجوا هنا الاوضه يباتوا فيها عشان الجو البرد الجامد قوي والشتاء ده اهو. كده خلاص يا جماعه انا عشان الدنيا بدات تمطر، فانا باذن الرحمن هنزل بقى خلاص، ما عدتش هستنى اكتر من كده على السطح. هنزل ان شاء رب العالمين. وكده الحمد لله انا بصيت على الطيور كلها، اطمنت على الطيور. طبعا اهم حاجه انا بجيب لهم الاكل زي ما انا بقول لكم. انا جايبه الاكل ده وانا جايه من تحت، فجايباه دافي. الميه بتاعتهم نفسها بنحطها برده تكون دافيه يا جماعه، علشان زي دايما بقول لكم كل مره اللي بنعمله لنفسنا. الطير نفسه سبحان الله احنا نفسنا مش قادرين على البرد، فسبحان الله بقى فما بالكم بالطيور. يا رب كده ما يخسرنا ربنا في حاجه، وربنا يكرمنا كده باذن الله يا رب كده، ويعدي الشتاء ده على خير بدون اي خير يا رب. يا رب بحق لا اله الا الله. يا رب الفيديو باذن الله يعجبكم يا جماعه بتاع النهارده. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوناش في لايك وشير وسبسكرايب وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.